المهدي العربي. كنطلبوا من هذوك الناس اللي غاديين دابا يترشحوا يمثلوا الناس، يمثلوهم في المقاطعات، يمثلوهم في المقاطعات. يعني شحال من انسان كيمشي على ورقة كجيتنا حنا الهلاويين كيقولوا دير الامتناع، دير الالتزام لولدك ما يستافدش السكن، ولا مات هاد السيد واش يمكن لهاد السيد يستافد ولده ولا ما يستافدش؟ كل هذه تيقول لك كيقولوها الناس. المقاطعات، العمالات، الرميد دابا خرجوا علينا. اش المقاطعة هذه؟ هاد المقاطعات الهلاويين. الهلاويين. هاد الهلاويين، جهات الهلاويين، العمالة، السيد العامل ما كنشوفوه. هاد السيد اللي تيقول لك دير التزام ودير شكون هو؟ كيقولها لك المقدم. مقدم. ويقولها لك القايد، ومن داكشي ما عند القايد وما عند السلطات. علاش ندير التزام لولدي وهو معايا في المحل؟ واش هاد الولد غدا غدا ما غاديش يتزوج، ما يديرش مرأة، ما يديرش ولاد؟ علاش ندير له انا التزام او موت ندير له التزام؟ هاد الناس نطلبوا من هاد الناس برلمانيا يمثلوا الناس في المقاطعات، ويمثلوهم في العمالات، ويمثلوهم في المستشفيات. لان شحال من انسان دابا مخصوص ما عندوش كيدور براسو كيقول تخلص قد والقد. فين هو هذا الرميد؟ كيقولوا تخلص سكانير ب 24000. عندك الرميد تيقول خلص. لا، كاين اللي ما عندوش الرميد. الناس دابا هاد الجهة كلها فقيرة، هاد الجهة الهلاويين كاملة فقيرة. واش هاد الانسان عنده الفلوس كيسكن في الهلاويين؟ الدولة دول البرد والشمس والشتاء، وسكن في الغبرة، وسكن في التهميش. هاد الهلاويين حالتها حاله. جا كيدوي واحد السيد هنا عندنا نائب ديال الجهة، قال له هذاك الحاج معايا ديال الجماعة، معايا تاع الجماعة. قال له تاع الهلاويين ما عندنا ما نديرو بها. على الهلاويين جات من الحماده، من جات الهلاويين مغربية، وحنا راضيين بالحكومة.